اللقاء ذات أهمية، برنامج ديال التحدي الألفية اللي عطاه انطلاقة صاحب الجلالة، واللي تعمل تحت الريادة ديال الإدارة الأمريكية وصاحب الجلالة، واللي جاب واحد العدد ديال الإمكانيات ديال الاستثمار. هذا البرنامج ال Compact 2، من بعد ما كان ال Compact 1، إلا جمعتيهم 2,1 مليار ديال الدولار ديال الدعم اللي عطاو المواطنين الأمريكيين للدولة المغربية باش يمشي للمواطن، باش يكون عنده واحد النفع على المواطن. هذا ال Compact 2 تكلف بالتكوين ديال الثانوي، بالتكوين يعني ال professionnel المستمر، كذلك بالعقار، العقار اللي كيهم العالم القروي، العقار اللي كيهم الاستثمار، العقار بصفة عامة. فبرنامج موفق أعطى نتائج مهمة، لأنه اهتم يعني بالإنسان باش يحسن الظروف ديالو وتعطيه إمكانيات. فما يمكن لنا أن يعني نكونوا فرحانين باش يكون اليوم مع السيدة أولبرايت، الرئيسة المديرة العامة بهذا البرنامج، ونشكرها على هذا الدعم اللي هو يعني دعم قوي ديال الدولة الأمريكية للمملكة المغربية، واللي نتمنى أن تكون آفاق جديدة أخرى ديال المساعدات وديال التعاون في المستقبل إن شاء الله.